بلاتي قبل ما نخرجوا بغيتكم تشوفوا غير اللوك نتاعي بالنسبه للمكياج. فدرت الخط ديال لاينر كيفاش جا وغلوس، ولكن ندير معايا واحد العكر احمر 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 احمر. غادي نشوف الا بغيت ندير دي فوتو ديال انستغرام نديرو وشعري فرقته غير بحال هكا. ودرت الحلقات ديال الشلوح، وحيت دابا حنايا غاديين لواحد المنطقه ديال الشلوح فيها 90% او 99% ديال الشلوح. فلبست كسوه نازله حتى لتحت وماركيتها بصمطه. السلام عليكم. شوفوا معايا دابا كاينين في الخلاء والخلاء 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 والخلاء. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناه سما فلوغ المغرب. دابا حنايا كاينين في مدينه ورزازات، وشوف اش كاين مورايا بنياد انت. غادي نعملوا بالنصيحه نتاعتهم. كاينين قدام واحد الواد اللي هو كبير، هذا الواد هذا جا بين سكوره وبين ورزازات، وان شاء الله غادي دوزو معنا واحد الوقيته اللي هي ممتعه. خرجت انا والزوج العزيز وميسا ويانيس نوري لهم شويه النواحي ديال ورزازات، ممكن نمشيو طاليغورج نوري لهم كنسكوره. المهم حنايا غاديين وانتم معنا ونكتشفوا مع بعض المغربنا مغرب زوين. المغرب مغرب زوين، المغرب مغرب زوين. اللي ما تعرفش المغرب خاصو يجي يزور المغرب، واللي زرتوا المغرب ما تبقاوش معششين غير في كازا ولا في مراكش ولا في الدار البيضاء. اجيو الورزازات، اجيو النواحي ديال الورزازات، اجيو شوفوا هاد الطبيعه هادي الخلابه. ماشي طبيعه خضراء ولكن طبيعه من نوع اخر، غادي يعجبكم بزاف الحال. اجيو شوفوا التقاليد ديال هاد المنطقه، اجيو شوفوا. ما عرفت تنحس براسي بانني خاصني ندوي على هاد المنطقه، ما تيدوي عليها حتى حد تحت ما تيدوي على ورزازات، حتى حد ما تيدوي على النواحي ديال ورزازات. لذلك انا غادي ندوي على هذه المنطقه هذه. غادي ان شاء الله دوزو معنا واحد الوقيته اللي هي ممتعه. بغيت نوري لكم غير اللوك نتاعي، راه وريتو لكم، ولكن قلت لكم غادي نوري لكم اللوك نتاعي. لبست كتيوه كما قلت لكم في الدار قبل ما نخرج، لان هذه المنطقه هذه الناس اللي الى خرجتي بالسروال فشي شويه تجيهم حشومه. ودرت كلكو زاكسيسوار. سمعوا معايا الاذان. بلاتي اذان على المباشر من مسجد قريبين لتماك. نتوما سمعتوه الان على قناه سما. وبالنسبه للوك فالكسوه هي هذه كيفاش جاتكم. دونك هذه الكسوه هذه كنت لبستها هذه عامين نيت جيت تنخلي بحال هاد الكسيوات هادو. الا بغيت تمشي مثلا بحال هاد المناطق تلبس هاد الكسيوات هادو، تيكونوا هكا نازلين حتى لتحت، وفي نفس الوقت تيكونوا خفيفين وما تيكونوش مصهدين في الصيف. لبست دي باسكيت لحقاش هنايا الا بغيتو تجيو معكم لي باسكيت كاينين بزاف ديال الحجار، كاينين دي باسكيت هما اللي غادي يليقوا لكم. وسينو ماركيت لا طاي بواحد الصمطه هذه ديال الكسوه ديال زارا الا كنت عقلتوا عليها. ودرت مكياج اللي هو خفيف طبيعي. نو مكياج اللي هو خفيف طبيعي بلمسه شلحه في العينين. راه وريت لكم كيفاش كحلتهم في الدار. Souma me dit pas trop près, on voit mes boutons. Ah non, j'ai rien dit, tu mens. Non mais arrête, tu vas enrhumer en plus. La clim. دابا البنات اش غادي نقول لكم؟ غادي ندير لكم واحد اللوك اللي هو شلح. جبت معايا دي زاكسيسوار، ماما عطاتني بعض لي زاكسيسوار ديالها. غادي حنايا غادي نتوما معنا، وغادي نلبس لكم وندير لكم بعض التصاور ديال الانستغرام. صافي حنايا دابا قريبين لسكوره. دونك هذه هي المنطقه ديال سكوره، ولكن سكوره راه كاينه فيها مدينه حضاريه في الوسط نتاعها. حنا دايزين غير من الطريق. سي با سكوره انكور. نو سي با سكوره انكور. وي سي ان واد. Mais l'oued il est complètement asséché. Il y a pas d'eau, هذا كله كان واد البنات، كله كان واد. ولكن راه بعض المرات راه دغيا يعمر. Bah il est là, l'oued. Il y a pas d'eau.
Il faut vraiment faire attention. Regardez. Avec les oueds au Maroc. Ah, ouais. Ah oui, parce que regarde, il n'y a pas de rive. Les rives sont toutes basses. Donc ça arrive très très vite sur la route. Oui. الشتوى هنايا تا يا عمار. شكون اللي تيحس بلادو، شكون اللي من هاد النواحي البنات، شكون اللي من النواحي ديال ورزازات، شكون اللي من النواحي ديال سكوره، هكا بان ليا في التعليقات. فوالا انايا فرحانه جدا وانا تنفيلمي لكم هادشي، نبارطاجي معكم لقطات من العطله نتاعتي في بلادي المغرب. جزائريات تونسيات اللي ما جيتوش زرتوا المغرب اجيو زوروا المغرب، ولكن عندكم تنساو هاد المنطقه هادي، هاد المنطقه ديال الوزازات، سكوره، القلعه، كاع هاد المناطق كاع كلها الجنوبيه اجيو زوروهم، راه عندهم الشغم واحد اخر، فريمون عندهم شغم سنا غيان افوغ افيك الشغم ديال كازا وديال مراكش وديال فاس، عندهم شغم بوحديتهم. وحتى الا كنتم من المغرب البنات اجيو زوروا هاد المناطق هادي. الفنادق بالنسبه للفنادق ما عندهمش شي فنادق، ولكن تنصحكم باللي الرياض، سيروا الرياض. Nous on a vraiment des mauvaises aventures avec les hôtels à Ouarzazate en général. مي قلنا المره الجايه نمشيو للرياض، ولكن هاد النوبه هادي حنايا قعدنا في دار الوالدين. Et Souma elle veut pas aller dans un riad. مي سي راكي كنحكاش الرياض. Non, tu peux pas y aller. الرياض صغير، فهمتوا؟ اني من النوع اللي ما تنبغيش انايا شي زعما ما تنبغيش نكون مزيره في شي حاجه، فوالا تنبغي الحاجه اللي هي تكون شويه كبيره باش نخرج ندخل على راحتي، باش ما يكونوش هكا الاعين عليا. واش فهمتوني البنات اش بغيت نقول لكم؟ De toute façon, il doit avoir la police. Ah oui. Le police. Juste votre direction. Votre direction. Et les ceintures aux enfants, c'est normal. Oui. Et c'est tout. Continuez. Bonjour. Voilà. Très poli, très gentil. وحنايا غاديين في الطريق بشويه بشويه بدرجه اللي تيخوي يقلبوا بشويه حتى حاجه ما حيدتها في المونتاج. خليتكم نتوما تحكموا على الكلام ديالو اللي قال على المغرب. Et tout ça, c'est magnifique. Ouais. Alors c'est complètement désertique, mais c'est pas du sable, c'est des cailloux. Toi t'adores ça. Quelque part quoi. Ouais. C'est-à-dire il y a pas de maison, il y a personne, à part quelques voitures. La route est belle. Là c'est la direction des Rachidia, 250 km. Écoute, vraiment, est-ce que tu recommandes les gens de venir voir Ouarzazate et les alentours de Ouarzazate? Ah bah oui. Oui, mais c'est toujours pareil. Ouarzazate, 2 jours. Voilà. Pour visiter un peu le studio de cinéma, les alentours, mais pas plus. Parce que c'est une petite ville, il n'y a pas non plus énormément de choses à voir. Mais 2 jours à Ouarzazate, c'est bien. Oui. Et ensuite, vous allez voir les alentours. Vous prenez une voiture, si vous pouvez, bien sûr. Et vous visitez Skoura, visitez Qlaa, visitez Zagora, voilà. Visitez... Et vous aurez des paysages qui changent du nord du Maroc. Du Maroc, ouais. De Marrakech, etc. ما تصوروش بان اولادي تصدموا ملي تيشوفوا معايا، وباقي غادي يشوفوا معايا بزاف ديال الحوايج في هذا الفلوق هذا. ديتهم عند مول الحانوت اللي في قاع البلاد. ميسا مسكينه راه مصدومه، ولكن يعني اسمع نطلقش شويه عليها. السلام عليكم. نو من هنايا. ماشي هادي بيت صغيوري. شكرا. Nassima, prends des petits trucs pour les enfants aussi. Prends des petits trucs pour distribuer aux enfants. Prendre pour les enfants. Pour les enfants.
تحية كبيرة لولاد الشعب، تحية كبيرة للناس الطيبين، الناس البسطاء، تحية للمغاربة والجزائريين والتونسيين والليبيين. أشكركم من هذا المنبر على جميع التعليقات نتاعكم، وأشكركم على الحب نتاعكم، وتحية خاصة مني لجميع الشلوح اللي في هذه المنطقة وجميع الشلوح اللي كاين ماشي غير في المغرب، جميع الوطن العربي. شكون اللي تحش مول الحانوت، شكون اللي تحش يشري من عند مول الحانوت، بيني بينكم تحشت مول الحانوت وتحشت نشري من عند مول الحانوت. وكانت هذه اول تجربه مع الوليدات نتاعي موالفه لي سوبر مارشي. دابا ديتهم عند مول الحانوت يا مول الحانوت، يعني مول الحانوت اللي في وسط البلاد. Circulation. Les gens ils conduisent très mal. Voilà, il n'y a pas de clignotant. Ils s'arrêtent d'un coup, on ne sait pas pourquoi ils s'arrêtent, ils mettent pas de clignotant, donc toi tu es censé savoir. Les vélos, et encore, à Ouarzazate ça va, à Marrakech ça conduit très très mal. L'hospitalité marocaine, moi j'adore vraiment, je trouve que ça nous manque en France, c'est l'hospitalité, c'est-à-dire que n'importe qui sonne à ta porte, ouais, oui. Et ben, tu es toujours bien accueilli avec des gâteaux. Tous les gens préparent à manger pour lui ou pour elle ou pour eux ou pour elle avec un S. Et chez nous, c'est pas comme ça. En France, c'est pas comme ça. Alors bien sûr, on invite des gens, bien sûr, on invite de la famille, etc. Mais il faut toujours qu'on les appelle avant, qu'on s'organise avant. Voilà, oui. Voilà. Tu ouvres s'il te plaît. D'accord. Donne-leur un peu d'argent. Salam alaikum. Salam alaikum. Donne un peu d'argent. وهكا لاحظتوا بان الوليدات البنات هنايا تيجلسوا حتى 12 ديال الليل ولي زونفون ils restent ici jusqu'à minuit et demain c'est l'école. Non, ça parce que bah, c'est pas moi qui le dis, mais un enfant ça a besoin de 12 heures de sommeil. Et forcément quand ils n'ont que 8 ou 9 heures, et encore des fois moins, c'est pas assez. Donc c'est vrai que ça, bah après c'est chacun, moi je suis parent de mes deux enfants, oui, après chacun fait comme il veut. C'est pas moi qui le dis, c'est les docteurs etc. qui disent qu'il faut bien entre 11 et 12 heures pour les enfants. Le sommeil continue. هما الوليدات خارجين من المدرسة بعيدة، واخا هكاك تيمشيو ليها وتضربوا آلاف الكيلومترات. شوفي يا نيس اللي دار ليا الفضيحة النهار الأول، ولكن هي نيس باقي صغير. Parle français. Oui. Ah. Ouais. 90 km, tout droit, Tenrir, c'est Tenrir. Allez, voilà la route de la Gorge à gauche. Mais si tu veux une autre à gauche, du Beau-Malin-d'Agues, 30 km d'ici. Ah, d'accord. 30 km d'ici, prenez la route de la Gorge à gauche. Ah, واخا. واخا شكرا. شكرا. آمين شكرا. ميرسي شكرا. عنده واحد الوليد صغير يمكن جدو. شوفوا فين وصلنا. دونك هنايا نحن على ابواب القلعه، وهنايا في هذه البلاصه هذه كنا فيها واحد النوبه. كانت معنا نوال الساعه البنيتات نتاعها باقي ما كانت لا جنه ولا نيله، كانت وحده فيهم. وهنايا فكلشي هادشي جنانات، وتماك الليليه فكان عباره عن واد تيدوز. هادو هما الزيوف ديال البلاد. هادو ديال الرجال وهادوك اللي ليها ديال العيالات.
شكرا. وبما ان الشلوح ما عندهمش الثقافه ياكلوا خارج المنزل، حنايا مثلا في ورزازات شحال من واحد تيكون غير جاره وتيكون معرفه اللي هي قديمه او بعيده تيجي تيتغدى او تيتعشى غادي للمطار غادي للسبيطار، يعني كلشي تنديرو في سبيل الله. دابا لي ريستورون تيمشيو لهم غير الاجانب، الثمن ماشي مناسب للجميع. يعني الا قارناه بالاثمنه ديال مراكش، الاثمنه ديال مراكش مناسبين لحقاش الناس عندهم الثقافه ديال الماكله خارج المنزل. حنايا تصيدنا لقينا غير البيض بين الخضره لقينا غير البيض. Oui, on va préparer pour toi. واحد ديال البيض ومطيشه والكفته. Qu'est-ce que tu as pris? C'est exactement la même chose que toi avec la viande hachée. Ah bah. طاجين ماشي بحال الطواجن ديال تيشكا. ولا شويه. Je préfère le tagine de Kishka. Moi je préfère le tagine ديال تيشكا. زوين. C'est pas tagine. C'est pas tagine. Si c'est un tagine. Non. Toi, elle c'est un tagine et toi c'est une omelette. ما كايناش ديك اللذه ديال الطواجن اللي كاينين في تيشكا مثلا نهائيا. حتى هو ما عجبوش الطاجين ولومليت. ميسا قالت لي كومون تتخوفي لومليت توا؟ حتى هي قالت لك فاد، قالت لك ما عندهاش المذاق. دونك هذا هو السونتر ديال القلعه. القلعه هي مدينه الورود الصغيره او قريه الورود الصغيره. هنا فاش تيدار موسم ديال الورد. هذا هو السونتر ديالها، السونتر والسوق في نفس الوقت. فديك الساعه تنكونوا في العطله في البلاد او في القلعه. بابا تيجي حتى لهنايا لحقاش نورمالمون الدار ديال جده ما كايناش في هنا، كاينه في الداخل ديال القلعه. شنو معايا البنات ودايرين هنايا واحد النافوره فيها ورده كبيره. دابا غتقولوا لي كيفاش هاد الناس هادو تيكونوا عايشين، الموارد البشريه نتاعهم مناش يعيشوا الخدامي. تتلقاي كل دار فيها واحد في الخارج، كل دار فيها واحد في الخارج. وهذاك هو اللي تيعيل نورمالمون العائله. تتلقاي واحد بحال مثلا حنايا العائله ديال بابا فيها جوج، كانوا فيها شحال هادي ثلاثه. عمي اللي مات الله يرحمه بقاو فيها جوج. خلاص عاد خلي عليك ولادهم ووليدات ولادهم وداكشي. تنقول لك انا على دوك الرؤوس الكبرى ديال الدار. ودابا راه كل دار تلقاي فيها واحد في الخارج. بغيت ننزل زعما باش ناخذ بعض الصور التذكاريه، ولكن شوفوا الشتا تابعنا حتى لهنايا. Il est dans l'eau là. Bah vous. C'est une originalité. كانت هذه اول مره ولادي تيشوفوا فيها شي بير، اول نوبه تيشوفوني تنسقي في شي بير. حيت كنت نمشي عند جده الله يرحمها. ديك الساعه كان عندهم واحد البير. دابا راه ولا كلشي تقدم، ولا الروبينيات يعني صغار تلقاي شي بير. وفرحت جدا حيت لقيت هذا البير، لحقاش خدت بعض التصاور الانستغرام اللي غادي نوريه لكم بعد قليل. وثقوا بيا بانني راه ماشي انايا بوحدي او حنايا بوحدنا اللي كاينين هنايا. خليت الناس حلين فمهم كلشي اللي يتفرج في الشراجم، حيت هذا البير جا قدام واحد الدار وتما كاينين الوليدات صغيرين كلشي تيتفرج حنا تنصوروا.
عرفتي دابا هنايا فاش يكون الفيضانات الماء تيطلع حتى لهنا. انا غاديه وكلشي تيشوف ما غادي داير هادشي، ما غادي داير هاد الحاله هادي. غادي نمشيو ليها وغادي ننزلو من القنت الاخر. زوروا التصويرات فريمون زويونين. عمرنا بالماء، عمرنا بالماء. Non mais ça coule là. غادي فين تصور؟ شتا تبعنا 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 تبعنا. Il pleut au Maroc, j'étais pas au courant moi. الشعب دابا غادي يكون كزكز. مشاو تصاور في الهاوية. سبحان الله العظيم كان الجو زين الصباح وما درنا والو. كنا خبطنا في الطريق. هادشي تعوج ليا. غادي نوري لكم انايا فين كاينه. وكي جيتكم شنا الجو زوين الحال تبرد وهاد البلاصه هادي فعلى ابواب قلعه مكونه غادي تلقاوها. هنايا تفرجوا وديروا بيكنيك. كاين بزاف ديال القصبات هنا، بزاف قصبات وغيستورون كاينين في وسط الجنانات. ما عمرنا بصراحه ما عمرنا جربناهم، ما تنزعموش على شي حاجه ما عارفينهاش، لكن راه خاصنا نزعمو، خاصنا نقلبوا في السوق انترنت. كاينين دي بون زادريس البنات. الا كنتو من ورزازات او من نواحي ديال ورزازات وعندكم دي زادريس اللي هما زويونين النواحي، كتبوها لينا باش المره الاخرى ان شاء الله حيت نرجع ونشوفوهم. على البلاصه تيكونوا شي حاجه اللي هي مخبيه تكون اوريجينال زوينه بزاف. كاينين بعض الاسئله اللي او بعض مش الاسئله، بعض التعليقات غادي ان شاء الله نشرحهم انا وياكم او نجاوب عليهم انا ومسيو وانتوما بكل موضوعيه. غادي نبدا لكم بعدا من الاول. ما درتش بزاف، كاينين بزاف ديال التعليقات، منهم تعليق ديال سعاد سيمو. كل عام تمشي مدام الوالدين في الحياه الله يطول في عمرهم، كنمشي للمغرب بصح اختي المغرب مع كل الاسف ما بقاش فيه الامان، ولينا خارجين وخايفين. الله يحفظ، نصيحتي ليك ردي بالك اختي بالاخص على راجلك، الله يوصلكم ويجيبكم على خير وعطله سعيده باذن الله. هذيك بالاخص على راجلك باينه كما تيقول اللي عضو الحبل تيخاف من الحمش. Forcément l'information beaucoup plus importante maintenant. C'est-à-dire que par l'intermédiaire d'internet on sait tout. Alors qu'avant il n'y avait pas internet. Ouais. Il y avait encore plus d'homicides, plus de crimes, plus de vols, mais personne ne le savait. C'était écrit sur le journal, mais personne ne lisait le journal, ou très peu de monde. Alors que là, avec internet, tout se sait immédiatement. C'est tout, mais il y en a moins, mais tout se sait tout de suite. Même le moindre truc se sait tout de suite par internet. هذيك الصورة اللي تيعطوها لنا مواقع التواصل الاجتماعي او الصورة اللي تعطوا لنا الصحافة الصفراء على اليوتيوب، هي صورة ما تتمثلش كلها هي المغرب، لا هي تصير غير بعض الحالات اللي هما تيخوضوهم في المغرب. هذوك الحالات فهما دائما كانوا في المغرب. دابا غادي يكونوا تزادوا واحد شويه لابد حيت Il y a des milliers et des milliers de sites d'information. Donc on sait tout sur tout. Voilà. Avant il n'y avait pas ça. Oui. Donc tu savais rien sur rien.
يعني ما تخافوش بديو تدخلوا للمغرب شوفوا العائله نتاعتكم. الله الحافظ كما قالت لي واحد السيده، الله هو اللي تيحفظ يا ربي، ولنا تحفظنا وتحفظ لنا وليدات نتاعنا. دابا انا اسبوع هذا في المغرب الحمد لله كلشي بخير، كلشي هو هذاك، حتى الاسميه مناسبه من غير جوج ولا ثلاثه ديال النوبات اللي تدخلوا سي واحد طريفه عند شي ريستورون والماكله ديالتها ما زويناش. السوق فيه الخضره زوينه ورخيصه، البلاد زوينه، ولكن كما قلت لكم انا في الفيديو اللي فات، لبلادنا الا بغيتي تعيشي فيها خاصك يكون عندك الفلوس صحاح. Écoute, moi ça fait au moins 10 fois que je vais au Maroc, à peu près. Ouais, à peu près, ouais. À peu près 10 fois. Bah, j'ai jamais eu un problème. Si. Ah, en voiture, avec les voitures. Si avec des cailloux. Non, à Casablanca, des cailloux jetés sur l'autoroute. Sur ta voiture. Voilà, pour qu'on s'arrête. Voilà. كان غادي في لوتوروت وهما كاينين في الفوق ديال لوتوروت وتيصفوا عليه بالحجر باش هو يوقف، باش هما ينزلوا باش يمخروا. وهذا الشيء راه شحال من واحد جرات ليه في الطريق ديال كازابلانكا. انا ما تندويش على الطريق ديال كازابلانكا وما تندويش حتى على مراكش بصفه عامه، انا تندوي على على الجنوب ديال المغرب، على ورزازات، على النواحي ديال ورزازات. الناس طيبين اللي هما ما غاديش نقول الناس طيبين كلهم 100%، ولكن لا بد غادي تلقاي شي وحدين فوالا كيما البلدان ديال العالم والمدن ديال العالم. ما تخافوش، نزلوا لبلادكم، زوروا بلادكم، دخلوا بلادكم، ديو وليدات نتاعكم لبلادكم، يشوفوا العائله، يشموا ريحه ديال البلاد. والله العظيم انا دابا غاديه كنت سوغ لو بون وتنشم ديك الريحه ديال التراب، ماشي ديك الريحه ديال التراب اللي تنشم في فرنسا، لا هاد الريحه ديال التراب تحسي بالجذور، تحسي ما عرفت بالتعرابيط، يعني تحسي بشي حاجه اللي في قلبك اللي تتعزك، تحسي بداك الريحه ديال الخبز ديال الخبز اللي تيطيب، الخبز ديال البلاد، الخبز ديك الزيت العود البلديه تجي تنشم حتى تحت الشطه. هادشي اللي شميت قلت سبحان الله العظيم. الله يخلينا بلادنا، الله يخلي لكم ان شاء الله بلادكم الا ما كنتوش مغاربه. الله يحفظنا ان شاء الله يا ربي يومنا جميعا، وما تديوهاش بداكشي اللي تيكون في اليوتيوب، راه غير ما لا يمثل كل المغرب كله، ما تيمثلش المغرب كله. ما تخافوش، غير دخلوا اجيو او عندكم شي نظر واحد اخر. الا جرات لكم شي حاجه في المغرب او شي حاجه كتبوا لنا في التعليقات. وهذا لا يعني باننا حنا ما غاديش تجرى لنا شي حاجه يا ربي منا تحفظنا، يا ربي تحفظ لنا وليداتنا، لا يعني راه يمكن تجرى لنا شي حاجه كما يمكن تجرى في اي مدينه او اي بلد في العالم. الغربه صعيبه لكن بلادنا فرضت علينا هذا الشيء، والاخبار اللي سمعتها على المغرب كاين منها راه كثروا الجرائم والاغتصابات. حبيبه بلادنا تحتاج منك غير الفلوس. كتبات هذيك الواو حيت غاليه على اوروبا. الله يلطف بالنسبه بان المغرب غالي على اوروبا، هذا الشيء ما كاينش لا، ولكن المغرب يحتاج الفلوس. يحتاج الفلوس. المغرب الا بغيتو تدوري، الا بغيتي تدي ولادك يلعبوا، الا بغيتي غير تاكلي شي لعب وانت خاص شويه الفلوس، ولكن تبقى دائما اوروبا هي اغلى من المغرب. شكرا للمتابعه متابعه شكرا للمتابعه نتاعكم، شكرا للحب نتاعكم. صافي هذا راه صافي سخن عليه راسو، غادي يبدا يقبض فيا. اللهم نقول لكم ذهب بالسلامه، القاكم ان شاء الله غدا. نلقاكم ان شاء الله غدا مع فلوق جديد على قناه سوما، فلوق ديال المغرب. ولا تنساو تابعوني على الانستغرام، تماك راه غادي نكون فيه تو سويت. الانستغرام ديالي هو سوما تيفي. دمتم في رعايه الله، الى اللقاء. السلام عليكم. بسلامه. باي باي. بسلامه. Arrête Nassima, ça fait. زرع علينا. سوما arrête. الراجل قال لي ما كايناش تصويره. جوني في الفيسبوك. Voilà. Elle a perdu du poids, elle va tout reprendre d'un coup. Avec ses vacances au Maroc, tu vas tout reprendre. Tous les gâteaux, tout. ولكن اللي ما كان الميران دينا في المغرب راه ما كاين.